احنا اسوسياسيون سانتي مسير وان اورغانيزم تباحثنا فرصه لقاءات ادبيه هكا كي فما خروج كتاب جديد المره هذيا معنا قمر مستوره مجد مستوره قمر بلدينا. Nous assistons aujourd'hui donc à la première lecture qui suit la publication de ce livre. Ce livre que j'estime qu'il n'est pas tout à fait comme les autres. D'abord, Sraï, vous avez vu, il est tout petit, et puis il est bilingue, il est un peu comme ces anciennes éditions savantes, érudites, qu'il y avait face à face. Et ça aussi, on peut saluer l'éditeur Sud Édition d'avoir pensé à ce face à face, qui n'est pas facile à réaliser du point de vue du métier. Je pense que ce n'est pas du tout simple. J'ai dit un peu en commentaire, un peu à l'auteur dont je venais faire la connaissance, à Françoise Copa qui avait fait tout ce travail-là de mise en scène, et à tous les présents, que ce texte devait, puisqu'il avait été dit par 7 comédiens tunisiens à Lyon, devait voyager et retourner, premier aller-retour, premier retour si je puis dire. Donc un premier aller à Lyon, un premier retour à Tunis, et j'ai osé, mais c'était vraiment une conversation d'after, comme on dit dans les festivals. Voilà, il doit être traduit, ce texte doit être traduit, etc. C'est vraiment de la conversation, c'était juste une proposition comme ça. Et voilà, vous allez voir que Majd Mastoura commence à entrer en scène, et vous allez voir comment il va entrer en scène. Du coup, les dialectes, un dialecte ouvre la porte à tous les autres dialectes. تعديل الليكتور نقراو اكستريم ناس بالدارجة بعد نحل باب النقاش على هذا الدور. مجد عندي اقتراح. وي. نجم تحكي لنا على التجربة نتاع بال ليكتور. à toi de voir et à un moment donné. قبل ليكتور سؤالكم؟ من أول ما قريته حسيت فيه فما من تياتراليتي في الحكاية، فما مسرحة في النص هذا، فما مسرحة، فما شعرية، والمسرحة والشعرية هما اللي حسب يعطيوه الجانب الشفوي الكبير اللي موجود فيه. معناها باللي أول مرة قريته من بعد شوية الأسرة لقيت روحي نقرا فيه بالصوت. دونك يظهر لي النص معمول مكتوب باش تقرا، يظهر لي هذا السيبور، يظهر لي النص هذا ما يكتفيش بذاته وهو مكتوب في كتاب على ورق، يظهر لي يكتمل النص هذا وقت اللي تسمعه. En assemblant des sons, il fabrique de la musique et des rythmes. En assemblant des sons, il fabrique en permanence des mots. En assemblant des mots, il fabrique des phrases. Quand quelque chose est séparé et protégé par beaucoup de soins, on dit avec les mots d'aujourd'hui, mais ces mots viennent eux aussi de la langue des Romains, que ce quelque chose est sacro-saint. Sacro-saint. Les humains savent donc faire quelque chose du manque. Les humains, avec des mots, tirent un fil entre des lieux qui se voient et des lieux qui ne se voient pas. Les humains nous étonneront toujours par le besoin qu'ils ont d'assembler et par le plaisir qu'ils prennent à assembler. On dirait que c'est un jeu pour eux, un jeu permanent d'assemblage. يلموا الأصوات ويسمعوا بهم موسيقى وريتم. يلموا الأصوات ويسمعوا بهم كلمات. يلموا الكلمات ويسمعوا بهم جمل. وقت اللي حاجة تكون معزولة ومحمية وعليها برشا لهوة نقولوا اللي هي مقدسة. في لغة الفرنسيس اللي هي جاية من لغة الرومان نقولوا ساكروسان. الكلمة هذه تعني حرفيا معزول ومحمي. البشر مالا ينجموا يسمعوا حاجات من نقصان والغياب. في لماتهم وبالكلمات اللي يلموها واللي ما يشوفوهاش البشر يلموا الموتى والحيين ويعملوا قنطرة بين البلايص اللي تشافوا والبلايص اللي ما تشافوش. والشيء اللي باهت هو قداش البشر يحس اللي لازم يلم الحاجات وقداش يشيخ وقت اللي يلمهم. الحكاية عندهم تقول لعبة إزالية متاع لمان. أنا نتصور لو كان ترجم من الفرنساوية اللغة العربية الأم ما كانش يكون مدعوم بالشكل هذا. ما كانش يكون ثم دعم، تحس أن ثم دعم. بجد. والسونتر محلول والنوع وإلى آخره. وهناك هجوم على اللغة العربية، اللغة العربية ماتت. وما عادش لا قلت ماتت. اللغة العربية ماتت. شوية أنا سمعتها.
حتى انا سمعناها ماكش وحدك سمعتها. شنو؟ ماكش وحدك سمعتها. انا سمعت وقت قطعتها ساعتها قطعت قلت لها مش صحيح سي با فري. مغن مش مخت مغن مغن مش مخت بنقول ان مش تي C'est pas هو من المفروض الكتاب هذا يتقدم على كل اللهجه التونسيه. انا سمعتهم تكلمت كلها بالفرنساويه. كلها؟ اي لا سمعت لا تتكلم بالعربيه لا كثير معناها بالدارجة اي بالدارجه معناها لا نتير بالدارجه التونسيه. والحال هذا هو يعطي كتاب شد ورقة توصيل بطريقة كيفاش أنسيت بالفرنسي بالدارجة شنو بالداخلي بالفرنساوي ولا باللهجه العربيه ولا معناها نتير معناها نتير فهمش تنسيت معناها ثلاثه على واحد. نحب نقول تو سامبلومون اللي راهو نجموا نحكيو على الاختلاف بين الدارجه والفصحى من غير ما نتعاركوا. ان طونك توانسه من غير ما نتعاركوا، هاي لغه تلمنا ما تفرقناش. اللغه لو كان جات حكر على عباد معينه راهم يفرضوا علينا نوع معين من الكلام وطريقه معينه من الكلام وتقول العجله. فما عباد نجم تمنعنا حتى باش ناخذ الكلمه، معناتها سا بو الي تري تري لوان، سا بو موني ترو لوان سي زيستوار لا سي غراف. معناتها نحيلوا نطاقنا شويه ونسمعوا بعضنا ونسمعوا بعضنا باللغات الكل اللي نجموا نتواصلوا بهم. وكيما نمشيو نحضروا للمسرحيه تاع جيلا بكار تكتب بالدارجه وتتنشر وتطبع ويستعرف بها معناتها سي ان اوبجي ديتود، معناتها نجموا ندرسوه كان فينومين لانغويستيكمون بارلون، معناتها سور بلان لانغويستيك اي لانغاجي كيما نجموا ندرسوا الكتاب هذايا دو بوان دو لانغويستيك سي تري انتريسون. دونك لو كان جيت ما نعرفش كان نجي المسرح الجديد اللي تعمل بالعربيه الفصحى ما نعرفش كان يوغا اوتون بوبليك. Je me pose la question. Voilà, donc, après tout, soyons réalistes aussi, soyons réalistes. اللغة العربية لغتنا ما ننكروهاش نحبوها برشا، on l'adore. Les textes, les plus beaux textes littéraires اللي تأثرنا بهم وقت اللي قرينا في الليسي وفي المدرسة، c'est des textes qui nous marquent, qui nous ont toujours marqués et qui nous marqueront toujours. وذلك فكرة التجميع هذه مهمة برشا ومهمة في العموم للبشرية يا جماعة اللي قاعدة تعيش فيه، اللي قاعدين نعيشوا فيه كل من حروب ومن نزاعات ومن أزمات هوية ومن صعود للتيارات المتطرفة دينيا وقوميا وغيره واللي نعيشوا فيه في تونس. فكرة التجميع هذه وتطرح في الكتاب عليك على شنو التجميع، على أي أساس وباسم شكون؟ فمش قال باسم العالي، باسم المقدس، فمش قال باسم الزعيم، فمش قال باسم الفكرة، فمش قال باسم كذا كذا. الفكرة هذه أنه فكرة اللمان والتجميع أنها تطرح، وأنه النقاش على أي أساس نجم نتلم ولا نجم ننفصلوا على بعضنا، هذه مهمة برشا، وهذه مهمة برشا في تونس في الظرف اللي قاعدين نعيشوا فيه، خاصة قال الراجل خرجنا شوية طبعا عمق الزجاجة ما مش برشا مازلنا. اللي قريناه هو على فكرة مش شابيت الأول والبرولوج مقدمة نوعا ما هذايا إجابة العنوان هو باش نكتبهم شوية. شابيت اسمه كيفاش البشر يصنعوا الشأن العام ب زعما كيف مفهوم الزعما كيف هذا. على كل حال قانون اللعبة يتمثل في أنه زعما الكلام الكل عنده نفس القيمة. كلمة الملاك اللي يملك الهناشر وكلمة اللي يخدم عنده، كلمة العالم وكلمة الجاهل، كلمة الحاكم وكلمة المحكوم، كلمة اللي يصلي وكلمة اللي يحارب، كلمة الملاح وكلمة المهندس، هذا من الكل زعما كلمتهم كيف. هذا كله شناطي اللي يحكي فيه الكتاب. شئنا الجميع علاش ما يشاركش فيه الجميع؟ علاش فما مجموعة برك تحتكر القرار، تحتكر تسيير شؤون الأغلبية. أنا قريت نزلت كي عاد قريت ديرنييرمون شو اسمه ليسي نتاع لا بويسي هو de la servitude, de la servitude volontaire, voilà. Donc قريت النص كيف de la servitude volontaire ويحكي يبدا معناتها كيفاش يدرج والطريقه نتاعو اللي يحكي اللي انا عاودت صدمت
معناتها هو تو من تحصيل الحاصل انه احنا ما نحكموش، فما 4 من الناس يحكموا في العالم الكل من اللي يتولدوا اللي يموتوا كل شيء. لكن يفتكر النص هذايا مثلا، النص هذاك اللي قريته وهذا زاد فيه جانب منه انه كيف تعاود تقرا وتفرق الامور ببساطتها زاد، فهمت كيفاش تاريخيا وكيفاش العباد تخلي روحها تستعبد وتعطي سلطتها لغيرها وتنسى بعديك انه تنسى انها اعطت من حريتها واعطت من ذواتها باش يتحكموا فيها كل شيء. كيف قريت النص هذاك وهذا زاد جاتني كل صحوه في مخي نتاع بالحق فينا ماهوش نورمال انه البشريه عندها مئات القرون يسيروا فيها شخص واحد ولا مجموعه من الاشخاص. راني معلومه puisque le terme de la servitude volontaire. Oui. Le texte a été traduit en 2011 en dialectal algérien et en amazigh. Et il y a une édition savante de Anna Maé où il y a tous ces textes. Il y a le texte original et ses traductions. Je l'ai la traduction, je te montrerai l'édition. بالتزيل وبالامازيغ. احنا باش نمنطيو هالحاج دوك لازمنا ديفاسي خاطر ما صورتش كل شيء وعندنا صون كامل.